التي تليها، واللي هي انه نجو هنا لهذا الجزء تاع الامام، نخيطو هنايا هاد الجهات اللي راهم محلولين، نبلعوهم، نوخرو 1 سنتيم ونخيطو من الفوق حتى للاسفل. دوك نخيطو هادو زوج تاع الامام. غادي نعطيكم حيله شابه باش تركبوا السلسلة وهما هكا مبلعين. نجيب السلسلة تاعي السحاب، نحطها بهذه الطريقة، نركب pied-de-biche ولا الرجل تاع اللي تركب السحاب، ونخيط منه ونزيد منها. تبعوا معايا دوك نوريكم هذه الطريقة السهلة ونكملوا مع بعض. الطريقة ركبت تاع ال pied-de-biche ولا الرجل تاع السحاب، هذا هو. نجو هنايا، قلنا مع هذا الخط هذا المنتصف نحطو معاه السلسلة ولا السحاب تاعنا بهذه الطريقة. ها هاكا نحطوه في الوسط ونبدو الخياطة. بسم الله على بركة الله. معايا مليح، نحلو القماش هاك ونخيطو بسم الله. لازم هذا يكون هنا متني وهذا يتمشى مع هذه هنايا، الإبرة تمشى هنا. ها نكسلو هذا بهذا الطريقة، هذا هكا، ونحط هذا فوقه. نرجو نكبر باش تفهموا. هذا فوقه. نتمنى الصورة واضحة وكل شيء راه واضح. ونخيط، نسقم القماش تاعي ونحله هنايا ونخيط. نحل قماشي هاك ونحل هادي هنا ونخيط، نحل بنفس الطريقة ونحط في الوسط ونثبت هنا القماش ونخيط، نحل يزيري هي. كملوا بهذه الطريقة. كفيني نحط بهذه الطريقة، ندور القماش تاعي بهذا الشكل، نجي هنا ندير point d'arrêt هنا هنا، نقلب القماش وهكا. بعد ما درنا نكملو بهذا الاتجاه تاني، هادي هاك ونخيطو. نديرو نجو نحلو هنا، ماشي هنا وهنا، هنا في الوسط. شوفوا في المنتصف هذا نحلو، تبعوا معايا نحلو مع بعض. نجو نحلو هنا، شوفوا بهذه الطريقة. دوك انا نحلها كاع نوريكم النتيجة الاخيرة. شوفوا كي خرجت. نتمنى لحد الان تكونوا فاهمين وفهمتوا. شوفوا حيله كي شابه، شوفوا كي جات شابه النتيجة الاخيرة. دمتم في رعاية الله وحفظه. سلام.